It's the House of Representatives in Tobruk who can give a license plate tomorrow. And I'm working with the East also, and I know that those politically responsible here also outreach to the East in order to bring about a meeting of the House of Representatives in order to endorse this government of national accord. It's now time to talk to all those which are not on board. But the ambulance has to move. And nobody should stop an ambulance to go to a hospital and to solve urgent problems of the country. This is the situation of the people, the electricity, the infrastructure, the hospitals, the education. But this is also the expansion of terrorism and the Daesh in this country. If this is not stopped, it will reach the capital also. And that's why it's so extremely important to have this government in place and the Presidency Council here in Tripoli. And once again, it's so important to have the people of Tripoli on board. Now, thank you very much for the opportunity to see you. It's for me very moving and really an honor to be here in the municipality. شكرا جزيلا سيد كوبلر. الحقيقة يعني كلنا كليبيين كنا على ثقة وكنا واثقين جدا من أن لكي تنجح حكومة الوفاق أو المجلس الرئاسي عليها التواجد في ليبيا أولا، وفي طرابلس بالذات باعتبارها هي العاصمة وفي قلب العاصمة. فبمجرد وصول المجلس الرئاسي الأسبوع الماضي في اليوم التالي تجمعنا كمجالس بلدية لطرابلس الكبرى وتوجهنا إلى مقر إقامة المجلس الرئاسي، وكانت رسالة واضحة فهمها الجميع أن المجلس الرئاسي مدعوم بالكامل من المجالس البلدية وممثلي أهل طرابلس. منذ يومين كان هناك لقاء آخر من ممثلي المجالس البلدية والعمداء، عدد لا يقل عن 30 عميد من المنطقة الجنوبية والمنطقة الغربية، في لقاء مماثل مع المجلس الرئاسي، والرسالة أيضا كانت مماثلة وواضحة. لم يكن هناك نقاش موسع فيما يخص العمل، ولكن كانت أيضا رسالة وجهناها إلى المجلس الرئاسي أن لكي ينجح المجلس ولكي تنجح حكومة الوفاق يجب عليها التركيز على المجالس البلدية، يجب عليها تمويل مجالس البلدية، يجب عليها الاهتمام أكثر من السابق، باعتبار أن هذه فترة انتقالية محدودة جدا، الوسائل فيها محدودة، مؤسسات الدولة القائمة الآن تحتاج إلى إعادة نظر، تحتاج إلى تصحيح. فبالتالي الجسم الشرعي المنتخب الوحيد القادر على تقديم الخدمة للمواطن بشكل مباشر والأدرى بما يحتاجه المواطن، باعتبار أن احنا عايشين وسط المواطنين على صلة بالمواطن على اطلاع بما يحتاجه في هذه الفترة والمشاكل التي يمر بها. فبالتالي النجاح لحكومة الوفاق الوطني يعتمد على مدى ثقتها في المجالس البلدية ومدى قدرتها على تمويل هذه المجالس. فالإجابة كانت أعتقد واضحة وبشكل صريح من المجلس الرئاسي بأنه هذا هو النهج الذي سيتخذونه. الشق الآخر اللي هو المؤسسات أو المنظمات الدولية أو الدول الأخرى. الحقيقة وهذا يجب أن يذكر أن خلال الفترة الماضية، خلال السنة ونصف الماضية، جميع المجالس البلدية
كنا على اتصال مع منظمات دولية ومع دول أخرى، كنا نجد العراقيل تلو العراقيل وأعذار متواصلة، ولم نتحصل إلا على الفتات. بعض الدورات في بناء القدرات، بعض ورش العمل هنا أو هناك، ونحن لا ننكر ذلك ومشكورين جدا على تقديم هذه المعونات، ولكن الحقيقة ما يحتاجه المواطن لم نتحصل عليه. مستشفياتنا تعاني من قلة الأدوية، تعاني من قلة الإمكانيات. معظم الشعب الليبي يعاني لكي يتحصل على أبسط العلاج ويضطر إلى السفر للخارج. المطارات قفلت، الدول فرضت تأشيرات على المواطن الليبي. يعني عانينا إلى مرين. لم نجد ما كنا نبتغي من المجتمع الدولي لاعتبارات ربما ليست واضحة لنا، لا نعرفها، ولكن كنا دائما نردد: من يريد أن يساعدنا يساعدنا الآن، عندما نحل مشاكلنا وعندما نكون في رخاء لن نحتاج لأحد. هذه رسالة كانت واضحة، قلناها مرارا وتكرارا. الحقيقة نحن الآن يعني مسرورين ببدء الانفراج. لا نقول لن نحتاج إلى المجتمع الدولي، لا زلنا محتاجين، ولكن هي هذه النقطة كان يجب التذكير بها. وسأترك المجال لزملائي إذا كان في أي إضافة. شكرا. ناقشنا هذا الموضوع من قبل مع البعثة، ولكن نتمنى من الله أن يوفقنا في حل هذه المشاكل التي واجهنا في بلدياتنا. لدينا كما تفضل السيد الدكتور مشكلة كبيرة في النقص في الأدوية. المستشفيات تعاني من نقص في الأدوية. المواطن الآن لا يتحصل على أبسط الإمكانيات في العلاج. أيضا لدينا مشكلة الهجرة غير الشرعية. لدينا مكاتب في كل أكثر من البلديات، استحدثنا المكاتب ولكن لا توجد إمكانيات لمكافحة الهجرة غير الشرعية. بناء القدرات في البلديات طبعا كنا نسعى أن نطور الأحيان الوظيفية في البلديات، ولكن سبب التأشيرات وإقفال السفارات في ليبيا هو السبب الرئيسي لعدم نمو القدرات في البلديات. لا أطيع عليكم كل التوفيق، ونتمنى لحكومة الوفاق الوطني التوفيق بإذن الله تعالى، وبارك الله فيكم. فرج عبان عميد بلدية جنزور. ترحيب كبير اليوم بالسيد كوبلر في ليبيا في عاصمتنا الحبيبة طرابلس. وكما أشار وأضاف السيد كوبلر، فعلا هذه العاصمة عاصمة كل الليبيين، ونحن نراهن بإذن الله سبحانه وتعالى أن تكون مدينة آمنة بأهلها بإذن الله سبحانه وتعالى. هذه العاصمة تجمع كل الليبيين شمالها وشرقها وجنوبها وغربها بإذن الله سبحانه وتعالى. سوف تكون هناك مصالحة حقيقية، سوف تكون هناك بناء دولة وبناء مؤسسات، بحكم أن أهل ليبيا كلهم موجودين في هذه المدينة. الشكر مرة أخرى سيد كوبلر باسم المدارس البلدية في منطقة طرابلس الكبرى، وشكرا على هذه الزيارة التي أضافت لنا رصيد قوي بإذن الله ودعم لنا، وأن يكون هناك تواصل حقيقي بين الأمم المتحدة والمتمثلة في منظماتها وهيئاتها التي سوف تقوم بالدعم بإذن الله سبحانه وتعالى، الدعم الذي نريده في هذه المرحلة. زي ما تكرم السادة العمداء في بعض أولويات هذه المرحلة وبعض المشاكل التي تحتاج المعالجة الفورية، التي لا يستطيع المواطن أن ينتظر، منها الدواء ومنها الغذاء وكذلك الأمن. نحن في هذه المرحلة نحتاج إلى دعم في تبادل الخبرات، في الدعم في بعض المعدات والأجهزة التي تساعد أجهزتنا في بسط الأمن وتقديم أفضل الخدمات. نحن البلديات سوف نكون داعمين بإذن الله لهذه الحكومة، وسوف نكون بإذن الله شراكة حقيقية معهم، وسوف نكون دعم لهم وهم سوف يكونون دعم لنا متى توافرت الميزانيات. وهذا يعتمد عليكم وعلى المجتمع الدولي في الإفراج على الأموال المجمدة بحيث أن تصرف في مكانها وفي محلها. هذه مطلوب
عن طريق حكومتنا بإذن الله سبحانه وتعالى. الشيء الآخر نحتاج إلى تبادل الخبرات والأمور الفنية مع الدول وخاصة الاتحاد الأوروبي التي لها تجربة طويلة في هذا المجال، والحكومة القادمة بإذن الله هذه إن شاء الله حنكون مع بعض بإذن الله حنحجز هذه الأمور وهذه المشاكل بإذن الله واستيعاب. شكرا لك ومتمنى لك إقامة طيبة في بلدك ليبيا في عاصمة ليبيا طرابلس، وشكرا. هشام ناشد نصف عميد بلدية وأنا أولا أصبحت سيد كوبلر كل بعد طبعا لا شك فيه أن الوقت الحالي يعني لا زالت الأمور صعبة تحتاج لأكثر من جهود. الوضع أن الحكومة فعلا وصلت في طرابلس وتباشر في المجلس الرئاسي وصل طرابلس وماشي مهامة، ولكن هناك عوائق على الأرض لابد من اتخاذ جهود كامل. وهنا ننظر إلى دور مهم للبلديات. البلديات تتخذ المجال الكبير لحل هذه الإشكاليات. طبعا لم يكن به زملاء العمداء كل المشاكل تم طرحها. عندما يجلس الجمعة سعداء بما وصل إليه الاتفاق ووصول المجلس الرئاسي، وخاصة أن المجلس الرئاسي حاليا إقامته في بلدية الجمعة. عندنا موضوع مهم. طبعا الأيامات الماضية كان اجتماع يضم عدد كبير من عمداء المنطقة الغربية بالكامل، وتم طرح موضوع الدستور. طبعا تطرقت للموضوع هذا لأن الأيامات الماضية كنت عندي اجتماع مجلس 60 كل المخرجات المسودة الأخيرة للدستور تم اعتراض عليها من قبل كافة عملاء المنطقة الغربية، لأنها يعني تلتقط بحق المواطنة وخاصة فيها قانون كبير في المنطقة الغربية. نامل أن الموضوع هذا يتم دراسته قبل إصدار أو طرح المسودة للاستفتاء. طبعا كذلك عندنا نقطة مهمة اللي هو البرنامج المائي للأمم المتحدة آلية دعمها للبلديات. حاليا المرحلة السابقة ما كانش فيه الدعم بشكل كبير، كان عبارة عن تشخيص ودراسة واقع البلديات، وخاصة نحن في مرحلة نقل من المركزية إلى المركزية. إلى هذه اللحظة كافة المنظمات الدولية الداعمة لليبيا في حالة دراسة، يعني ما زال مخرجات الدراسة هذه أو الآلية التي سيتم فيها دعم البلديات وخاصة بناء المؤسسة. لأن المرحلة هذه هي بناء التواتر، بناء المؤسسة ووضع الاستراتيجية للانطلاق نحو التنمية. وهنا الذي يتعلق بحياة المواطنين الحقيقة باعتبار أن الأمم المتحدة هي من أصدر قرار تجميد أموال الدولة الليبية، لذلك يجب علينا جميعا أن نركز على المستوى الثاني اللي يعمل بشكل مباشر بحياة المواطن. من خلال شغلي في لجنة الأزمة الموجودة الآن داخل مدينة طرابلس، الحقيقة الإنسان المواطن البسيط يعاني بشكل مباشر من نقص أشياء كانت في متناول سابقا. نحن نحاول بكل جهودنا أن تستمر الحياة بشكل طبيعي. نحاول أن تكون مدارسنا مفتوحة في الفترة الصباحية والمسائية. نحاول أن يكون لدينا مستشفيات ومستوصفات وطبيب أسرة وما إلى ذلك. نحاول أن تكون تطعيماتنا في تاريخها وفي موعدها. باعتباري مرشح المواطنين هذه رسالة السيد كوبلر. طبعا أتمنى لك التوفيق والإقامة طيبة وأدعوك للإقامة داخل طرابلس. أخطر مؤكد تقدير الجميع لوجودكم هنا في هذه الفترة في هذه المرحلة في بلدية طرابلس بالتحديد، وأن هذا سيكون دعم كبير للمجلس الرئاسي شاكرين لكم. كل المجتمع الدولي والأهم الأمم المتحدة الآن أحكام في طرابلس بلدية طرابلس وجميع البلديات وحتى الشعب الآن يناصر ويساند حكومة السيد السراج، ونحن نتمنى لها التوفيق ونتمنى لها النجاح، لأن هي القشة اللي الآن يتعلق بها المواطن الليبي، لأن المواطن الليبي فقد الثقة في كل وزارات سابقة، فقد الثقة
الثقة في كل شيء. فهذه الأشياء الأخيرة اللي تجمع ليبيا والليبيين. الآن لديك يعني كأمم متحدة ومساندتكم زي ما قال زميلي الأستاذ إبراهيم أن بتساندوا حكومة السراج مساندة حقيقية، بمعنى أنكم بتساندوا بخبراء ومستشارين دوليين في الأمم المتحدة والاتحاد الأوروبي، حتى لأن الدولة الليبية خلال 42 عام منهارة، ليس هناك فيها إدارات حقيقية فاعلة. الخطر الكبير في ليبيا ليس التطرف ولا داعش، الأخطر من التطرف وداعش هو الفساد. الفساد هو الوجود الكبير الآن اللي بنعاني منه في ليبيا. إذا أنتم تدعموا فعلا حكومة السراج نحن واقفين معاه، تدعموه بخبراء ومستشارين جيدين نزيهين حتى يستطيع أن هو يعمل حقيقة. شعب طيب جدا، شعب يعني ظلم وقهر، وللأسف يعني احنا محتاجين مساعدة حقيقية. الحاجة الثانية اللي بتقول حديثي الاهتمام بالمرأة، يعني هيك عضو مجلس بلدي وأيضا المرأة وحيدة في مجلس بلدي على المستوى الأعلى في الدولة، سواء كان مجلس رئاسة أو حتى الآن مجلس الرئاسي ما فيش مرأة، المفروض في مرأة. لماذا تسعى رجال وليس معهم امرأة؟ رغم أن النساء أكثر من 60% من المجتمع بتاعنا ومثقفات وقادرات، ولكن للأسف الإقصاء والتهميش بالمرأة الليبية في المشاركة الحقيقية، وحتى في الإدارات تجد أن المرأة الليبية هي التي تعمل. إذا لم نطالب الأمم المتحدة بسعادة في هذا المجال وتساند المرأة الليبية وتساند الحكومة وتساند الشعب الليبي. الشعب الليبي الآن محتاج إلى راحة، محتاج إلى أمن وأمان، محتاج إلى استقرار. دعم الشعب الليبي بكل اللي مع الصاير. فلا نأمل إن تكون معنا وقفة حقيقية مع ليبيا إلى مدى طويل وليس من قصير، حتى تستطيع أن ليبيا تقف على رجلها. وشكرا على هذه الفرصة المتاحة. الحقيقة هو هناك الكثير يضاف، ولكن أعتقد الوقت لا يسمح، بالتالي فكرة كانت مختصرة على الوضع. نتمنى أن تتواصل اللقاءات عن طريق مندوبين من الأمم المتحدة مع المجالس البلدية، ربما ندخل في تفاصيل أكثر ودراسة مشروعات محددة. معظم البلديات الآن يعني بصدد وضع هذه الدراسات، أو ربما بعض الدراسات تكون جاهزة وما يتعلق بحاجة المواطن المباشرة فيما يخص المياه، فيما يخص الكهرباء، فيما يخص معالجة المياه الصرف الصحي، معالجة النفايات. هذه كلها أمور استراتيجية، أمور حيوية ومهمة جدا وتمس المواطن بشكل مباشر. معظم البلديات وبالذات في طرابلس الكبرى هناك دراسات وهناك مقترحات موجودة. نتمنى أن نتواصل مع منظمات الأمم المتحدة ومندوبين من طرفكم في المدة القريبة القادمة إن شاء الله. ليس هناك كثير ليضيفه إلا أن نتقدم بالشكر الجزيل لحضراتكم، وأترك المجال لسيد كوبلر للختام. I just wanted to pick up a few points on what you mentioned. أردت أن أرد على بعض النقاط التي أشرتم إليها. Now you have spoken and you welcomed the visit here. I do hope that I will not be a visitor, but I will be a resident of Tripoli. تحدثتم ورحبتم عن بزيارتي هنا، أمل ألا أكون زائرا لطرابلس بل مقيما فيها. And my colleagues feel alike. وزملائي يشعرون بنفس We الشيء. all are burning to come back. نحن جميعا متحمسون للعودة مرة. Now, many of you mentioned the humanitarian track here and the humanitarian services. الكثير منكم أشار إلى الخدمات الإنسانية وإلى المسار الإنساني. I discussed this with Prime Minister Sarraj also, and I will send my deputy, who is exclusively responsible for humanitarian deliveries on development projects, still this week here to discuss the details. ناقشت ذلك مع السيد رئيس الوزراء سراج اليوم، وسوف أرسل نائبي وهو المسؤول بشكل حصري عن الموضوعات المتعلقة بالمساعدات الإنسانية والتنموية إلى هنا ليتناقش على حول نفس الموضوعات. You see, I'm more a practical person. That's why I see that time is of essence now. أنا شخص عملي، لذلك أرى أن الوقت له أهمية كبرى. Yesterday, General Paulo Serra, my military advisor, was here to discuss security questions. بالأمس كان الجنرال باولو سيرا وهو
Today I wanted to have an impression of what you think and the Presidency Council thinks. اليوم أردت أن أحصل على انطباع عن آرائكم وعن آراء المجلس الرئاسي. And my deputy for humanitarian services, he will join here Tripoli this week also. ونائبي المتخصص في الخدمات الإنسانية سوف يأتي إلى طرابلس هذا الأسبوع. The ideas you mentioned, the asset freeze, for example, all means that you must have a government of national accord in place first. الأفكار التي أشرتم إليها على سبيل المثال تجميد الأصول، جميع ذلك يعني أنه يجب أن تكون هناك حكومة وفاق وطني أولا. So if you want to have assets unfrozen, the government has to ask the UN. Weapons embargo, the same thing. Yes, you need weapons to fight terrorism, yeah, but you need a government to request it first. بالنسبة لتجميد الأصول إذا أردتم إلغائها يجب أن تطلب ذلك الحكومة، وأيضا فيما يتعلق بإلغاء الحظر على الأسلحة فأنتم تحتاجون لسلاح لمحاربة الإرهاب، ولكن يجب أن تكون الحكومة هي من يطلب إلغاء الحظر على الأسلحة. Now, one word on women and one word on youth. كلمة حول المرأة وكلمة حول الشباب. I totally share your frustration. I'm also disappointed on the low representation of women. أنا أشاركك في إحباطك حول التمثيل القليل للمرأة. You know that this is very close to the values of the United Nations, the role of women in peace and security. لأنكم تعرفون أن هذا قريب من قيم الأمم المتحدة حول دور المرأة في الأمن والسلام. Wherever there is a stronger representation of women, you see it in other conflict areas, then the prospects for peace and security are much better. كلما كان هناك تمثيل قوي للمرأة في الأماكن التي بها صراعات يكون هناك فرصة أكبر للسلام وللاستقرار. That's why I was the first one to request a 30% women quota in the new government of national accord. لهذا أنا كنت أول من يطالب بكوتا للمرأة 30% في حكومة الوفاق الوطني. I went public with it before the government of national accord was formed. وقلت ذلك بشكل علني قبل تشكيل الحكومة. Now, I mean, they decided otherwise, and it's their decision. But I really requested this publicly, 30% in the government. هم قرروا غير ذلك وهو قرارهم في النهاية، ولكنني طلبت ذلك بشكل علني أن يكون هناك نسبة 30% للمرأة. Now this is a transitional period, as you say, and there will be the final period then after the constitution, and we go on demanding, and we are on your side. هذه فترة انتقالية وسوف يكون هناك فترة دائمة بعد الدستور وسوف نستمر في المطالبة وسنظل بجانبكم. Now, the next priority is, and that's why you really as municipalities and mayors can help, this is the role of the young people. الأولوية الثانية وهنا يمكنكم أنتم كعمداء بلديات وبلديات أن تساعدونا هو دور الشباب. Young people need a perspective. They need work and they need a perspective to raise their families in peace and security. الشباب يحتاجون إلى فرصة ويحتاجون إلى عمل ويحتاجون إلى تكوين عائلات وأن يكون لديهم مستقبل. Tomorrow we will have the International Day of the role of youth in sports for peace and security. غدا سيكون اليوم العالمي لدور الشباب ودور الرياضة في الأمن والسلام. And this is an idea where you as municipalities, because you are closest to the young people, really can develop ideas together with us. وهذه فكرة يمكنكم أنتم كبلديات لأنكم الأقرب إلى الناس أن تتطوروا معنا أفكارا فيما يتعلق به. 2 weeks ago, I think I was in Tunis at a football game with Ahli. منذ أسبوعين تقريبا كنت في تونس في مباراة كرة القدم للنادي الأهلي. Against Omdurman. ضد فريق أمدورمان. And I asked myself, why am I shouting for Ahli here in Tunis? وسألت نفسي لماذا أشجع الأهلي من تونس؟ Now, I mean, this has to take place here. يجب أن تكون هذه المباراة. Now, the reconciliation, to invite teams from the East. ربما المصالحة تكون بدعوة فرق من الشرق. I do not know what you have there, Benghazi or Tobruk or Sabha from the south or Rat. I mean, to really let them come together here. This has a role for promoting peace and understanding and unity of Libya. ربما يمكن دعوة أي فرق من أي مدن في الشرق أو الجنوب سيكون لذلك دور في تدعيم السلام والمصالحة. I will nominate a youth ambassador in my mission.
سوف أرشح سفيرا للشباب في بعثتي. And I look for experts who can give you advice how to best do it. وسأبحث عن خبراء يقدمون لنا خبرات حول أفضل الطرق لتقديم هذه المساعدة. Now this role in sports and youth programs, I think it's very important. وهذا الدور في برامج الشباب والرياضة أعتقد بالغ الأهمية. And also, of course, the role of young people in politics. وكذلك دور الشباب في السياسة. I do not see very many young people in politics. لا أرى الكثير من الشباب في مجال السياسة. Also, this has to be discussed. وهذا يجب أن نناقشه أيضا. But sports as a beginning, this is in your hands. ولكن الرياضة هي البداية، هذا الأمر في أيديكم. And also to develop other ideas on the municipal level where you think we could be helpful. وأيضا تطوير أفكار جديدة على مستوى البلديات تقدمون فيها يد المساعدة. You mentioned it, Mr. Mayor, at the beginning. Now it's the end of conferences and it's the end of bringing you to other places. Now people have come to you and work together with you here in Tripoli, Jansur and the other Baladias here, and to work with you on the spot. إنها نهاية فقرة المؤتمرات والمقابلات في أماكن أخرى. الآن الناس ستأتي إليكم هنا وستعمل معكم هنا في بلدياتكم. Now I will take your ideas with me back to Tunis. سأعود بالأفكار التي طرحتموها إلى تونس. With all the vision you have for Tripoli and for the country, it is important to start with small, concrete steps which are realistic. بجانب هذه الرؤية الموجودة لديكم لطرابلس ينبغي أن نبدأ بخطوات، من المهم أن تكون هذه الخطوات صغيرة وملموسة. Now the expectations should be high but not too high. يجب أن تكون التوقعات مرتفعة ولكن ليست عالية كثيرا. And Tripoli must become again an international city where embassy reopen their embassies. يجب أن تعود طرابلس مدينة دولية بحيث تفتح الدول سفاراتها مرة أخرى. This will take some time, it will not be tomorrow, but we all have to push together. سيستغرق ذلك بعض الوقت ولكن يجب أن ندفع جميعا في هذا الاتجاه. Thank you very much. It was really heartwarming to see you here. شكرا لكم، أسعدني كثيرا أن أراكم. And I wish you peace, security in this fragile situation. وأتمنى لكم الأمن والسلام في هذا الوضع الهش. Please transmit these messages of national reconciliation to everybody whom you meet in your constituencies. أرجو منكم أن توصلوا هذه الرسالة المصالحة الوطنية إلى كل من تلتقوه في دوائركم. With all confidence I have, sometimes I'm a little bit sad. أحيانا برغم كل الثقة التي لدي أحيانا أكون حزينا بعض الشيء. I was in the last 3 weeks 3 times in Oman, in Salalah, where the Constitutional Drafting Assembly is drafting the constitution. في الثلاثة أسابيع الأخيرة ذهبت أكثر من مرة إلى عمان إلى صلالة حيث ينعقد اجتماع هيئة صياغة الدستور. Oman is a rich country and Libya is a rich country. عمان دولة غنية وكذلك ليبيا. They have per capita the same oil production as you had in 2011. لديهم نفس إنتاج النفط الذي كان لديكم عام 2011. Look at Oman and the roads and the infrastructure and the electricity, where the basic services go to each and every village. انظروا إلى عمان والخدمات الأساسية والكهرباء والطاقة والطرق حيث تصل الخدمات الأساسية إلى كل قرية. Why is it possible there and not possible here? لماذا هذا ممكن هناك وليس ممكن هنا؟ It's not a matter of money. ليست مسألة متعلقة بالأمن. Peace starts in the heads. السلام يبدأ في عقولنا. And you said you have an educated population. وأنتم قلتم لديكم سكان وشعب I really enjoy the discussions with intellectuals and with the thinkers of this country. وأنا أستمتع دائما بالمناقشات مع المفكرين والمثقفين في هذا البلد. Now all the international money will lead to nowhere if the head if the mentality is not going ahead. لن تصل كل الأمر لن تصل إلى أي مكان إلا إذا كانت العقول أيضا متفتحة وتفكر في السلام. And I wish you all the best and thank you very much for receiving me here in your in the municipality of Tripoli. Thank you very much.
Well, first of all, it's أولاً هي أول زيارة لي منذ عدة أشهر ويسعدني أن أكون في طرابلس مرة أخرى. I'm happy that the president سعيد بأن المجلس الرئاسي الآن في طرابلس عاصمة ليبيا، وكان لدي اجتماع مطول مع جميع أعضاء المجلس الرئاسي اليوم. من المهم الآن نقل الحكومة بسرعة وانتقال الحكومة بسرعة. يجب أن يتم نقل السلطة بسرعة، وهو أمر يمكن أن يتم تنظيمه بمساعدة المجتمع الدولي. together with the assistance of the international community. أوضح الحوار السياسي الليبي أن على المجلس الرئاسي أن ينتقل إلى طرابلس وأن يبدأ بشكل سلمي تسلم السلطة، وأنا ركزت على كلمة سلمي. ومن المهم أيضا التواصل مع الليبيين في الشرق، وأنا كنت دائما مقتنعا أنها رغبة أغلبية الناس في طرابلس والأغلبية الليبيين أن تبدأ حكومة الوفاق الوطني مهامها الآن. ولهذا أنا هنا في المجلس البلدي، لأنني التقيت بهؤلاء العمداء في أماكن كثيرة خارج طرابلس وخارج ليبيا. العمداء هم الأقرب للناس وهم المنتخبون، ولذلك أردت أن ألتقي بهم لأعرف منهم وأعرف نصائحهم ومشورتهم عن احتياجات الناس. من المهم أن يكون هناك أمن وأن تتحسن حالة المستشفيات، ونأمل في وجود بما أن المجلس الرئاسي موجود أن تتحسن وأن تتجه هذه الخدمات الأساسية نحو الأوضاع الأحسن. وعدت العمداء بالعودة بهذه الأفكار إلى تونس، وأن نعمل على أن تعود الأمم المتحدة للعمل من طرابلس، وأن تفتح السفارات لكي تكون طرابلس مدينة دولية ويكون الناس يعيشون في سلام وفي أمان. أيضا رسالتين مهمتان: من المهم أن يكون هناك أمن وسلام في المدينة. الرسالة الثانية هو أن يكون كل الليبيون مشاركون، ليس فقط من طرابلس ولكن من الجنوب ومن الشرق ومن الغرب. والآن بما أن الطريق مفتوح أمامي أتطلع إلى زيارة أماكن أخرى في ليبيا وإلى استكشاف بلادكم. الآن حان وقت المصالحة الوطنية، وأن نمنح فرصة للمجلس الرئاسي ولحكومة الوفاق الوطني مع العمداء الأكثر قربا من احتياجات الشعب ومن الشعب. Together with the mayors who are closest here to the people and the overwhelming majority of the Libyan people. Another question. عمل متحد The work of the حكومة الوفاق with the عندما GNA, وصلت لطرابلس when it يوجد arrived to عراقيل Tripoli, there are so many obstacles that facing the citizen. What did the UN do with من خلال نقص السيولة، عدم وجود عندما رفع التسليح لمواجهة محاربة الإرهاب and the fight against terrorism? Yes, it is a very important point you mentioned, and it's first and foremost the task of the Libyans and the Presidency Council to take the necessary measures. هي نقطة مهمة التي أثرتها، ولكنها المهمة الأساسية للليبيين وللمجلس الرئاسي لاتخاذ الإجراءات الضرورية. And the roadmap is very clear. خريطة الطريق واضحة. It is based on the Libyan political agreement and the decisions who were made here in Libya. تقوم الطريق على الاتفاق السياسي الليبي والقرارات التي اتخذت هنا في ليبيا. This means that the government of national accord should be endorsed by the House of Representatives at the end. ويعني ذلك أن حكومة الوفاق الوطني تعتمد من مجلس النواب في النهاية. But in the meantime, there must be some measures to be taken immediately because the situation is urgent. ولكن إلى أن يحين هذا الوقت يجب أن تكون هناك إجراءات عاجلة لأن الوضع سيء. And I heard the other day that there are old people here in Tripoli who have to take the gold out of their teeth and they sell it on the market in order to get money to buy food. سمعت قصة أن هنا في طرابلس اضطر بعض كبار السن إلى خلع الأسنان الذهبية وبيعها من أجل الحصول على الأموال وشراء الأغذية. Everybody agrees that the House of Representatives has to endorse the government. الجميع يتفق أن مجلس النواب عليه اعتماد الحكومة. But the old people should not take the gold out of their teeth in order to buy food. That's why immediately something has to be done. لهذا ولكن يجب ألا يضطر كبار السن إلى بيع أسنانهم الذهبية لشراء الطعام. لهذا يجب أن يكون هناك إجراءات عاجلة. And the United Nations support the Presidency Council. You mentioned the question of terrorism. If not immediately is something done in the field of security, terrorism will expand. وأن الأمم المتحدة تدعم المجلس الرئاسي، وأنتم أشرتم إلى الإرهاب. إذا لم يتم اتخاذ إجراءات عاجلة سوف يتمدد الإرهاب. Now I work with everybody and we from the United Nations work with everybody to encourage them to put the country together again, east, west and south.
نحن نعمل مع الجميع والأمم المتحدة تشجع الجميع على العمل معا ونحاول أن نجمع الجميع من الشرق والغرب والجنوب. Yes, the House of Representatives must endorse this government to give it full legitimacy. نعم يجب على مجلس النواب اعتماد هذه الحكومة لإعطائها شرعية كاملة. But also, yes, the problems are urgent and the Presidency Council has to work and the government has to be handed over peacefully to the new government of national accord. ولكن أيضا المشكلات عاجلة ويجب أن يتمكن المجلس الرئاسي من العمل وأن يتم تسليم الوزارات لحكومة الوفاق الوطني. And this is not only my opinion or those of a few ambassadors in Tunis. هذا أيضا ليس رأيي أنا فقط أو السفراء الموجودين في تونس. This is the opinion of the Security Council of the United Nations, and I will brief them the day after tomorrow on the developments and my visit here. وهذا رأي مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة والذي سأطلعهم بعد غد على نتائج زيارتي إلى هنا. There are many declarations of countries not only in the West, also Qatar I have seen, and others in the international field who support the Presidency Council to be here. Yesterday I've seen the African Union statement. هناك الكثير من البيانات من بلاد ليس فقط من المجتمع الدولي بل أيضا هناك قطر وهناك أيضا الاتحاد الأفريقي الذين يدعمون المجلس الرئاسي. It's of course also the European Union. وكذلك أيضا الاتحاد الأوروبي. You are close to Europe here. لأنكم قريبون جدا من أوروبا. You are also close to Algiers and to Algeria and other countries, but you have a neighbor, and this is also the European Union, which is an important counterpart for you to help you to bring to solve your problems. أنتم قريبون من الجزائر ومن دول أخرى ولكنكم أيضا جيران للاتحاد الأوروبي وهو شريك مهم يساعدكم في حل مشكلاتكم. And we try our best to help you here, in particular the young people of this country. نحن نحاول أفضل ما لدينا لمساعدتكم خاصة الشباب في هذه البلاد. Allow me one word, we were just discussing it. كنا نناقش منذ قليل هذا الموضوع. This is the role of women, which is very important in the peace and security field. أيضا دور النساء مهم جدا في مجال الأمن والسلام. There must be more important functions, also political functions, to be given to women. يجب منح المزيد من الوظائف المهمة وخصوصا المهام السياسية للمرأة. And this is the role of the young people. وهذا دور الشباب. Tomorrow we celebrate the day of sports and young people for peace and development. غدا نحتفل بيوم الشباب والرياضة من أجل السلام والتنمية. And I would wish that the youth of this country, they reunite in sports. وأمل أن يتحد شباب هذه البلاد عن طريق الرياضة. I have seen a football match of Ahli against a Sudanese team in Tunis. Why in Tunis? This must happen here. شاهدت مباراة كرة قدم بين فريق الأهلي وفريق تابع للسودان في تونس. لماذا عقدت هذه المباراة هناك؟ يجب أن تكون هنا. And teams of Tripoli and Beida and Shahad and Tobruk and Rat have to have their matches here. يجب أن تكون هناك مباريات للفرق الليبية جميعها هنا. Youth has to gather. They are a unifying factor in this country. الشباب هو عامل يوحد الجميع في هذه البلاد. Not to be polarized, but to reconcile. لا أن يتم استقطابهم بل أن يتم المصالحة بينهم. And 70% of the population are young people. 70% من السكان شباب. So I wish the youth all the best, and the youth should play an important role in the peace of this country. أمل الأفضل للشباب وأن يكون لهم دور أكبر في الأمن والسلام. طيب شكرا جزيلا. Thank you.